نور الدين دينا، شكرا على المجيء ديالك. الاجواء العامه. انا رئيس ديال الرابطة الافريقية لتنميه المقاوله والابداع، وكنحمد الله ونشكره على هذه الطاقة اللي تاقوا بنا واللي تجمعوا معنا، والجو كيطمئن على المستقبل. ملي تصنت مع هاد الاخوان كيهضروا كيتكلموا، الناس كلها حماس، الناس كلها باغا تمشي ان شاء الله في الخطوط اللي رسم سيدنا في هذا الخطاب ديالو الاخير فيما يتعلق بالمقاوله والابتكار، وشكرا. بالنسبة للبرامج المقبلة للمؤسسه الجمعيه؟ خلقنا نوادي وخلقنا لجان، وكل حسب الهواية ديالو حسب التخصص ديالو التحق بهذه النوادي، بهذه الاندية وبهذه اللجان. وان شاء الله هما غادي يخلقوا امورات. حنا عندنا طموح كبير، غادي نديروا شراكات مع منظمات دوليه، منظمات غير دوليه، مع ادارات، مع كل هو اللي يمكننا نجلبوا منه الخير لهذه البلاد، وغادي نواكبوا الشباب في المشاريع ديالهم. غادي ديروا شي فروع في الجنوب المغربي، فروع؟ درنا بعدا، عندنا ممثلين في المدن، وهذوك الممثلين في المدن هما اللي كيجمعوا العناصر ديالهم وكيفيدونا بالافكار ديالهم. وان شاء الله الاجتماعات ديالنا غادي تكون متنقله، غادي تتنقل ان شاء الله. ومرحبا بكم، واكبونا في هذه الانشطة ديالنا. شكرا.